رأس السنة اللي كتطلب واحد التعبئة شاملة من جميع المكونات الشرطية بجميع الشرائح ديالها، سواء شرطة الزيت أو الشرطة المدنية. هاد التعبئة الشاملة كتطلب واحد الأرصة أمنية اللي كيشتغل فيها السيد مدير العام الوطني والتيسر على صدرها السيد. خطة أمنية شاملة كتهدف أولا تأمين جميع المدارات، على اعتبار أن هذا اليوم الاحتفالي كيشهد واحد السيولة جد، يعني واحد السيولة اللي هي كثيره، كتطلب واحد التنظيم محكم السير والجولان. كذلك كاين تامين ديال جميع المحاور الرئيسية وجميع الفضاءات التجاريه، كذلك النقاط الحساسة وما يسمى بالمفهوم الامني بالنقاط الثابته، ثم كذلك بعض الساحات اللي كتعرف ارتياد كبير للمواطنين. دوريات راجله، الدوريات الراجله مختلطة، فيها عناصر ديال الامن الوطني وفيها عناصر من القوات المساعده. بالاضافة الى ذلك كاين تامين ديال جميع احياء المدينة بما يعرف الفرقة ديال النجابات المتنقله للامن، اللي كتشمل سبعة ديال القطاعات. كما سبقت الاشاره، هي كتامن جميع الاحياء وكذلك كتستجب للشكايات ديال المواطنين عبر خط 19، وكذلك التامين ديال الازقه، التامين ديال الاماكن اللي كترتكب فيها الافعال الجرميه. كل هذه الترتيبات الهدف منها هو ذاك الدور الوقائي، ثم كذلك الدور التشريعي المتمثل في الردع كل الافعال الجرميه وفق يعني التطبيق السليم للقانون. ثم كذلك كاين فرق يعني ديال المدنية اللي كتهتم يعني بالافياف ديال الجريمه، تكون التغطية اللي هي شامله. الهدف منها هو توفير واحد الفضاء، واحد المناخ امني يهم الحفاظ على ممتلكات المواطنين، ويهم كذلك تكريس الشرطة المواطنه وتكريس واحد الحكمة امنية في جميع الاعمال النظامية. شكرا.